شلونك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ علي. علي، عاشت الاسامي يا علي. علي، هذه منو يسوي لك لحم بعجين؟ أمي. وهذا الكيك مال بيت مو؟ اي. امك. اي، حتى أي. هذا مصاص مسوي. امك تسوي هذا المصاص؟ بالله انطيني اياه. هذا المصاص قديم ويسووه معامل ومصانع، شلون تسووه علي؟ اشرح لي اياه. قوالب. أي. وتسوي يعني تقعد الصبح تقعد قوالب وتسويها. اي. تجيب شكا والوان وتسويها، تخليها بالقوالب. اي، واللحم بعجين؟ لحم عجين نشتري الطحين وهاي من هذا النغار نروح نسوي عجينه ونجيب اللحم من هنا ونسوي. بس هم ماما تسويه بالبيت؟ أي. مو؟ وهذا الكيك هم ماما تسويه بالبيت؟ اي. اي، يشترون هنا من عندك علي؟ الحمد لله، طلع مصروفنا يومي. طلع مصروفك اليومي، زين. ايش قد تنطيك ماما مصروف من هذه البسطيه وانت تشتغل هنا وتتعب؟ لا، ما ناخذ، احنا نبقيها للبيت. يعني احنا يعني شلون نجيب فلوس نجيب بيها اغراض وعشاء وغدا وريوق. يعني يعني ابد ما ما تاخذ مصروف من ماما؟ لا لا، ما ناخذ. اي وقت تجي الصبح؟ الساعة 9 الصبح. 9 الصبح تجي هنا بالسوق؟ اي. اي، تجيب هذا الكيك واللحم بعجين والمصاص. اي. شنو اكثر شيء هنا عندك يمشي؟ يشترون الناس، تعودوا يشترون من يعني عندك؟ يشترون كيك ومصاص. هاي اول شيء فتحته بس المصاص. امي اول شيء فكرت تضيف قمت ابيع وياها المي. ونوب قمت ابيع كيك. اي، ايش قد سعر هذا القالب الواحد؟ هاي ب2000 والصغيرة ب1000. والنوب جت فكرة اللحم عجين. عاشت ايدك. انت طالب مدرسة؟ اي. زين، شلون طالب مدرسة ودا تشتغل بهذا الوقت هنا؟ شلون مدبرها علي؟ دوامي الصباحي اني. صباحي. نمن اروح المدرسة، ارجع. اخوي يروح المدرسة يبقي البسطية وانا ارجع هنا أقعد. عندك اخ ثاني هم يشتغل وياك؟ اي، اخوي صغير. هذا البسطية؟ اي. اصغر منك؟ اي. شنو اسمه؟ عبد الله. هو من يجي انت تروح للمدرسة؟ اي. زين، مرات ما يصير عندك غياب، شلون؟ لا لا، دوامك يوميا. حضر واجباته ودوامك يوميا. انت اليوم مسائي يعني، وهو صباحي؟ لا، انا الصباحي وهو دوام ظهري. مو هي مدرستنا مقسمة 3. هو عند الصباحي وهو دوام ظهري. اي. شاطر انت بالمدرسة علي؟ اي. عافية، عاشت ايدك. اي صف انت؟ انا صف 3 متوسط. ما شاء الله. اخوك شاطر مثلك؟ اي، اخوي هم شاطر، يداوم، يقرا ويكتب هم وياي. يعني نقعد انا وياه نقرا بالليل. داير بالك عليه؟ اي. الله شكرا يسلمك. على هذا اللقاء، أنا أتمنى لك كل السعادة والموافقية، وأنا فخورة بك علي.